بابا في وحده برا بدها ساحر وقلت لها انه بابا ساحر. الله لا يوفقك، انا ساحر؟ ايه بس رح تدفع لنا 10,000. هلا صح انه انا مالي ساحر بس بفهم بالسحر، فوتيها لبين انا واختك نجهز الجو بسرعه. تعالي يا ابنتي واجلسي هنا. بابا شو بدنا نحكي؟ انا شو بحكي بتردوا وراي، وانتي فهمتي؟ ايه بابا فهمت. اعطينا ال 10,000 مشان نبلش بالطقوس. تفضل عمو. ممكن بس اشوف صورته؟ هيدا هو شامي. شامي؟ ولك شو بكون؟ إيه مو يكون شامي، يكون حلبي بجيبه. جاهزين؟ يلا هي دباتي اخذوا حية ولا مي. هي دبدي اخذوا ميت ولا هر يا قدر ناخذه ولا ننتحر. هر يا قدر ناخذه ولا ننتحر. بطني جاب لي الخاتم وخاطبني. بطني جاب لي الخاتم وخاطبني. وهيك خلصنا يا بنتي، ان شاء الله يومين بكون عندك. ماشي عمو، شكرا. يا نصابين يا حرامية، هاتوا ال10,000، انتوا ما بتخجلوا على حالكم؟ احنا بنخجل